السلام عليكم مشاهدين مشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم هذا الفيديو بخير على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نخدم معكم واحد الكيس ديال الصابون كنخدموه بالقيطان بحال كما كتشوفوه. كتاخذوا اللون اللي بغيتو في القيطان، اي لون ممكن تخدموا به. كنحتاج القيطان، كتاخذوه 5 دراهم ولا 10 دراهم وكتخدموا تشوفوا شحال غتخرج لكم، كل وحده على حسب اليد ديالها. كاين اللي يديها كتزير الخدمة، كاين اللي كترخى شوية. الكروشي رقم 0 باش غنخدم. وكنحتاج واحد الباندا لاستيك، هذا ديال العبار، ممكن تاخذوا اللون اللي بغيتو. انا موجود عندي هذا، نوريكم الطريقة بهذا اللون الكحل، ما عنديش اللون الابيض، ماشي مشكل، حنا بغينا نشوفوا الطريقة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. كناخذ هذا القيطان هذا كنسربو شوية هكا باش غنبدا ان شاء الله. كنخدم فوق هذا لاستيك، هاد لاستيك كناخدو كنخيطو كنعبرو على يديا بحال هكا. كديروا العبار ديالكم على حسب اللي بغيتو تصاوبوا ليه هذا الكيس ديال الصابون، كتعبروا على يديكم. بسم الله على بركة الله. غنبداو بالاعمده ان شاء الله. نقاد الخيط. اول حاجة كندير واحد غرزه حاشو، واحد السلسلة باش غنبدا الخدمة، ولا غرزه حاشو بحال هكا على عقده البداية. كنجي كندير واحد غرزه حاشو في بلاستيك بحال هكا. كنخدم غرزه حاشو، كندير واحد السلسلة، جوج سلسلات، كنفوت واحد شوية كنخدم عمود. هذا سميتو راه هذا الدرس الاول غنخدمو بالاعمده بحال هكا. كل بلاصة كنخدم فيها عمود بلاستيك، كنفوت واحد شوية، غير واحد شوية بيناتهم واحد الفرق صغير، صافي كنخدم عمود بحال كما كتشوفوا. هذا البداية. غنصاوب معكم هذا الكيس هذا ديال الهدب ديال الصابون، ماشي هذا ماشي العادي، كنديروا ليه الهدب. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، عمود كاملة. هاد اللاستيك غندورو بالاعمده. هذا الدرس الاول. بحال هكا عمود، كنخشيو الكروشي كيجي قاصح شوية، ولكن راه خدمة زوينة. كنتهنوا من هذا الكيس، كيبقى عندنا شحال كنخدموا به. وهذه كتزيرك على يديك مزيانه، كتكوني مرتاحة ملي كتخدمي به. كل بلاصة عمود، كل بلاصة عمود. غندور كامل هاد الباندا بالاعمده ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي انا دورت كامل على هاد الباندا بحال هكا كما كتشوفوا، بحال هكا. كنرتفع بجوج سلسلات، كنجي اول فراغ كندير فيه عمود. دابا غنبقى نخدم كل عمود فوق عمود، عفوا حتى نخدم شي 4 سطوره ديال الاعمدة باش غنبداو الخدمة ديال الهدب. كل عمود فوق عمود كما كتشوفوا، وكنحاولوا ما نزيروش بزاف، شوية نرخيو يدينا شوية باش الخدمة تجي شوية، ما تجيش بزاف مزير، الكيس غيجي مزير بزاف. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة. اللي ما اشتركت معايا في القناة شارك معايا في القناة، الله يكبر بكم. مرحبا بكم كاملين. بارطاجيو الفيديو مع البنات باش كلشي يستافد ان شاء الله، فضلا ليس امرا. صافي كل عمود كنخدم فوق عمود بحال هكا كما كتشوفوا الخدمة. وهذا القيطان هذا احسن حاجة كنسربو شوية وكنخدمو، الا سربناه كامل كيتخبل، ما خاصوش يتسرب كامل، تسربوه شوية وتخدموه وتسربوه ثاني شوية، ضروري خاصنا نسربوه باش واحد شوية كنخدمو به، عاود مني نكملو ثاني نسربو ثاني شوية باش ما يتخبلش لينا الخيط. صافي كنجي كندير كل عمود فوق عمود، كل عمود فوق عمود. طريقه سهلة حتى كتخيطوا الا عندكم الماكينة كدوزو، ما عندكمش البرا والخيط نفس اللون وكتخيطوا. وهادو كيتباعوا حتى هما، كيتباع عند مولين الخيط، هاد لاستيك ديال العبار كلشي كاين عند مولين الخيط. اللي سولتو عليه اي حاجة راه كتكون هادشي اللي متعلق بالخياطه وهاد الكروشي والفصاله كلشي موجود الحمد لله. صافي كتخدموا عمود فوق عمود. غنخدم 4 سطوره باش غنبدا الخدمة ديال ديك الهدف. هكا درت القياس ديالي انا كما كتشوفوا. ملي كنخدمو صافي كنخشيو في يدينا بحال هكا، كنديرو به الصابون كيجي زوين وكيبقى شحال مده. غتنساو كاع الكيس ديال الصابون ملي كديرو بحال هذا ديال هاد القيطان، كيجي صحيح وزوين وكيطول نيت. صافي ممكن ديروهم للدراري الصغار، كديروا واحد الباندات كديروهم صغار تعبروا على الدراري الصغار باش اللي بغى يصاوبوا لوليداتو راه مزيانين ليهم حتى هما. نتمنى ان شاء الله يعجبكم ان شاء الله هذا الفيديو. الكروشي ممكن تخدموا بالرقم الكبار الصفرين، ممكن تخدموا بهذا. انا كنرتاح في اي واحد ممكن يخدم في الكروشي اللي كيرتاح فيه. انا كنرتاح في هذا الرقم 0 كنخدم به كلشي من غير الحرير، لا الحرير حيت هو رقيق. ممكن تخدموا بهذا، ممكن تخدموا بالاخرين الكروشيات النمرة الكبيرة على حساب كل وحده شحال يديها كيفاش كتحكم في الكروشيه. صافي كل عمود كنخدم فوق منه عمود بحال هكا. باقي لي خاصني نخدم شي 4 سطوره باش غنبدا هذيك الخدمة ديال الهدب. كنخدمو شوية وكنسربو شوية بحال هكا وكنخدمو. طريقه سهلة، نتمنى ان شاء الله تصاوبوا بحال هاد الكيوسه زوينين وكيتباعوا ومربحين شوية في الثمن. نتمنى ان شاء الله استفاده للجميع ان شاء الله. نخدم شوية نرجع باش نوريكم الطريقة كيفاش غنصاوبوا الهدب. يعني دابا البداية يلاه بديت، باقي ان شاء الله فيه الخدمة. راه هاد الكيسة فيهم الخدمة، نخدم ان شاء الله السطوره شحال بغيت، سطوره 4، باقي ليا واحد السطر باش نبدا ان شاء الله السطر ديال الهدب.